بيصور. لا ما حنركب عليه فيديو. بعدين نركب الاصوات، انت صور بس. ايوه. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. القزاز حقك وسخان يا اخي، ما تضيعنا. ثاني سايد برضه شيله. ايوه كده. والله شارع كده كويس. هذا 2 نور كده. يمشي لك بالراحه والله. انت مزاج يا خالد عارف. والله قاوي شغل انت. سنوات عايشين فوق عقيله عشان تسويها. كده كده وجهها المنطقون كده ما. شيل شاشة سوا سوا ما في مشكلة. والله والله هنا سوق سوق. ايوه شيله. الناس يقول ما شاء الله. شيلنا كله ايش ما تضيعنا يا خالد. ما شيء انسان. ايش؟ هذا حق رجال. هنا. ايش حق رجال؟ هذا تمر. لا خلي ولي. هذا بيت فيه. بكره نجيب ان شاء الله. الله اكبر الله. هذا برضه زوم فيه ها؟ لا خلي طبيعي. بعدين سوي شير انا ها. اوكي شايف. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي
جئتنا بالحق امسك بس أم على أنت من زوم اوت. اللاعبين ايوه كده. قال بل ربكم رب السماوات والأرض